إثبات السلام عليكم، تمنيخ إن شاء الله يريقاك كني مليح نهاركم تشارك خير مسمنات فارسي أو فيون داشي بوم دو تير كيش ندير تشارك خاصو ثمار مسمنات نسويسوم إي حاين بطاطا دسكر فروماج تستا سبحان كروستيونت ما شاء الله. بسم الله تحرمي النخ غاري كيلو فارينة 1 كيلو دو فارين 300 غرام نسميد 300 غرام دو سمول فا السميد نزداد كيخدي 300 غرام 3 كيسان يتزد كروستيون تاثي حرامينا ما شنو باتافيلو كيخدي سنين جايين نص كوا 2 كويير دو سكر 2 كويير ا سوب كيخدي 8 غرام دو لا لوفور شيميك 8 غرامات لا لوفور شيميك تاثي حرامي تنيك سوفان غاتو كيخدي سنين جايين نرخدج 2 كويير ا سوب دو فينيغر بلون شوية نجمرح ان بو de sel. C'est le meilleur المسمن au four croustillant délicieux هذا حرامين اسيين تتزانت مش تتغفر طاس بحال تسوطاس يتسيين تربدا الخمارة تسروسن ترخدجخ الخمارة باش تواري تخدم الخمارة ني تقي توارنت تقرم سمنات كروستيونت من تقن تكفاران شنينت ما شنو لا باتافيلو هذيك كمان امان على حساب الخليط امان شتيايي 550 مليلتر ومن سي على حساب الخليط تاعي حرامين اي 2 كويير ا سوب دو لويل فيجيتال 2 طنجايين زشت تشمرج باش تنجبيد نتا من مولاستيك كوختنتي ماشينا مليحه تاع حرامين كسختنتيد قشتنت ما شاء الله ثقوينت حيت سمح خداسنت كيغاس دروستي ماشي جيخ تكويت يجا غاري الشرناني تكيخت مي غاز تعقب خو في خكوينت صافي تحرامي نخد نخص الشتا باش هذا يرسقنت انت خدي الفيلم اليمونتير نخشم ميكات بروبر كوزينا اي تاك نتاس تسمم ماشي تسمم اتاتاح خصها تاتاح حتى ستورت نسوج دغ الصباح باش تسوج دغ غاتمدي تغوعشي كيخت نتغا الصباح تاع حرامين من احسن كنت غاتمدي تمارا غاش نتروقت صافي قشنت تاع ما شاء الله تعقب تاع حق سوبلي بات سوبل توارنت تاحي وتغروسي ما شاء الله تست سبحان تمني خيث ما سويت ماذاكم يعجب عافاكم بارك الله فيكم ماريني كي بارطاجين فيديوينو شكرا صافي اتقصخت تيماصم مزيانين هذي حرامين تيماصم على حسابي خصني تكنيت نشقي خصني تيماصم مزيانين على حساب المسمنات نيتي مزيانين المقرا فوالا كيلو كيخزس 20 مزيانين حيت طاوينو تعجب ناس التامين حميت ريسنت فخوماج قلت كفاران تعجباسن صافي انت هنا خص الشتماره غادي حرامين باش بديت نطقشوات هاد تدرخسي جنميكا هادي جا عاود غاري الشغر هذا حق الشغر عاود غاسني تعقب عاود انت الجخ هذا تحنت شنت ساعات ما كتاني نتا تحنت une heure à peu près de repos les faits et après je suis revenue à l'étaler. On va l'étaler maintenant. Et j'ai mis l'huile d'olive, un verre de l'huile d'olive, un verre de beurre et un pot de semoule. غير كاس الزبده كاس الزيت شويه السميد عاوي غدايس صافي روح غتستيجو غادي حرامين المسمنات الزيت جيت المسمن افيك دو لويل فيجيتال et après j'étale avec le mélange que j'ai préparé. روخا خاصك غادي حرامين لو ميلونج ني يسوج خامني خاوضخت تورنت ممشي كوات ما شاء الله وتغروسي نتشا حيتا تحنت وسنتي تصبحنت تمني خاش تعجب نتا في حرامينا صافي انت كختي بسمناتين انت قرص مره تجي حاوضه تسمن تعاود جو ليسي ريبوزي انكور 20 مينوت لا فارس قلت لا فارس تخصنت ميتي qu'est-ce que vous voulez les faire n'importe du thon du poulet du viande hachée des pommes de terre moi j'ai mis de viande hachée avec des épices voilà et des épices italiens je les trouve un idéal un pot d'ail et un pot de sel et c'est bon et j'ai écrasé des pommes de terre et j'ai fait
cuite à l'eau et un pot de sel et je l'ai écrasé. C'est tout. Maintenant, je mélange bien et j'y mets avec le fromage parce que mes enfants, ils n'aiment pas carottes, courgettes et tout. Sinon, vous pouvez râper des courgettes, des carottes et tout. C'est le meilleur, mais moi, mes enfants, ils n'aiment pas. Et j'ai préparé qu'est-ce qu'ils aiment. Juste des pommes de terre et de la viande comme ça, c'est tout. Mais c'est délicieux. صافي هاد الشيء مسمنتني كاع حنا في حرامين. Je commence par المسمن qui est bien reposé. J'ai dans une bouteille, j'ai l'huile végétale avec le paprika, l'huile de paprika. قيغدي حرامين قشت زيات زجت تشمرت قيغدي سانجشت paprika. Et j'ai laissé pour faire des msemen, des trucs comme ça avec. C'est bon. Ça fait, je pose pommes de terre et la viande hachée et le fromage. J'ai deux sortes de fromage. J'ai mozzarella et le fromage râpé normal. قيرتنين sortes de fromage تاع حرامين موتزاريلا fromage نغنيتي حاين عادي. قلت على حساب من غاشنت ذني بيران شنتو صافي مش ميقا فخوماج مري تعجبها شنتو شتي تعجبو فخوماج قلت صغي بطاطا زيسوم صافي اسك شويت لاصوص باربيكيو نيخ لاصوص كاتشوب نيخ مناس تي تعجبني ثاورشن نشدوين لاصوص سني تعجبن يجي خدايس لاصوص باربيكيو صافي هاد السجو خمين مرة سزجتين مرة غاش نتو زجتين هاد حرامين ماشي ضروري قنت اسمين غاشنت وبلوس زجتين فاسيل قنت نيت نش قيخت نيت زريخ قنتني غاسرن شت قيخ ايدو سيطا سبحان طفارن السحميخ غا 180 دوغري ايو سيتيتي سبحانين مني حمانت تشنت حمانت توارنت بيتسنت حمانت تسنتي تشنينت صافي قاش تدي حرامي النغش كنت يسقاعه مناش تعجبن عاد مجي دايس ربصار دايس تخساش تخي الزوت تزتي دردات نش صاوينو كوموس ني تجيبشا اكسخو غنخناين صافي سكرمينيش الزيتون دير وسط عاد قلت الزيتون يقصيت دايس الزيتون يقصني دايس سبحان صافي قلت السنيفه تاع حرامين روخا سكرامين صافي شويه ختامين باش تدير ديكوراسيون مينو ماشي شي حاجه راه خصو تقنتشا غاري الزبده تفسي كيش تفنجات من بعد تشتيخ باش تسقن الزبده ندهن خص الزبده مره خصها تدهن تسمجات باش نبغيو نسطا سبحان دهن تسمجات شغاره تصن الشغر يكزخو غيازنا حتى مجات شت غيدهن تسمجات خاصك الزبده مين السويس خاص نت فروماج وسينتيتي سبحانين ايثما سويثمات مني ان شاء الله هذاكم يعجب. شكرا بارك الله فيكم كلشي ايثما سويثما يكخزان فيديو عافاكم شكرا تشكركني وسوطاس تورنت نمشي دوسينت اقنت كروستيون توري تقنت نحس خميتري تحديت نتامو تشمت حمان تامين الصحه والراحه ان شاء الله بصحتكم ومني خاف ورات ان شاء الله يتمسوا عافاكم بارك الله فيكم بسلامه.